السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. فيديو النهاردة ان شاء الله هيكون تحدي بيني وبين قناة بيتك مع ملك. هنعمل فيديو روتين تشجيعي ضد الكسل في المطبخ، زائد بقى التغييرات اللي انا هعملها والتجديدات برضو في كل حاجة. عايزة اجدد حاجات كتير جدا، لان ما بحبش اللي هو الحاجة اللي هي على طول، الحاجة اللي هي تستمر معايا فترة طويلة، لاني بتضايق. تمام. وخاصة المطبخ كل قعدتنا فيه، يعني الست اكتر وقتها بتقضيه في المطبخ، فاحاول ان انا اجدد واغير عشان خاطر حتى احب ان انا ادخله كده. المهم، ادخلوا عندي بيتك مع ملك وشوفوا الفيديو برضو عندها، سيب لكم الرابط في اول تعليق مثبت تحت، وما تنسوش تقولوا لها ان انتوا من عندي. وكمان شوفوا مين اللي هيكسب فينا، وهنزل لكم بوست على المنتدى تكتبوا لنا انا ولا ملك اللي هتكسب. تمام. وسنة سعيدة عليكم يا رب، وان شاء الله السنة الجاية تكون احسن من اللي فاتت، وتحققوا كل احلامكم وتحققوا كل اللي نفسكم فيه. ومش هطول عليكم في الكلام اكتر من كده، بس ما تنسوش تحطوا لايك، ويلا بينا نبتدي الروتين. اول حاجة طبعا انا جاية من عند ماما بالليل، فاستنيت كده لما النهار يطلع الصبح، على بقى ما فضيت الحاجات اللي هي كانت جايباها لي كلها، كركبت الدنيا بالشكل ده، ومكركبه الحاجات تحت المطبخ تحت الحوض، علشان عايزه اظبط الدنيا في شويه حاجات كده، عايزه اظبطهم. الاكياس دي كلها اكياس زباله، بحط فيها الزباله وكده. تمام. والبوتاجاز برضو عايز يتغسل، والزير ده عايز يتغسل، وعايزه اشيله واحطه في مكان تاني، فانا هقترح كده او هظبط مكانه، ولو عجبني هقول لكم انا نقلته فين. بعدين الفرن ده برضو عايز يتغسل ويتنفض منه التراب عشان الركنه وكده. وانا هنا ظبطت شويه حاجات في الظرف ديت اللي هي فيها الشاي والسكر واليانسون، المشروبات السخنه عامه، فلازم اول باول بنضفها. بتخلص من الحاجات الفارغه وبحط الحاجات الجديده وكده. فرصته رصه بسيطه كده على قدي، وبعدين فوق هنا رصيت برضو الرصه دي كده، شلت الحاجات اللي ملهاش لازمه. وفي الناحيه دي حطيت الكوبايات والمجات، وهنا حطيت المشروب والشفاشه. تمام. فينا الحاجات دي برضو، دي حاجات التلاجة، ان شاء الله هنظم معاكم التلاجة، وهبقى اصورها لكم في الفيديو واقول لكم انا جبتها منين. وتحت هنا حاطه السمنه، وهنا البلاستيكات قللت منها خالص، شلت كله عينته، وعلشان خاطر انا جبت دمت للتلاجة. سبت بس يعني مصفة الرز اغسل فيها الرز، سبت المصفة التانية اغسل فيها فاكهة فقط لا غير، وواحدة للخضار. تمام. والحلتين دمت سبتهم، وباقي الحلل اللي عندي هتخلص منها كلها، وهستخدم حلل تانية، لان زي ما انتم شايفين التيفال بتاعي قشر وباظ، فانا هستخدم نوع حلل تاني ان شاء الله. ورتبت بقى وظبطت كده الاماكن هنا وهنا، برضو اتخلصت من اي حاجات كانت مركونة عندي وظبطت الدنيا. هنا كمان انا بحب الحاجة تبقى واسعة كده، فيها يعني متبقاش مكركبة فوق بعضها، يبقى فيه مكان واسع كده اهوت، بس كده. وهنا الضرفة بتاعت اللي هو التوابل والملح والحاجات ديت كده مظبطاها بالشكل ده. تمام. التلاجة بقى نغسلها مع بعض في وقت تاني عشان ما نكركبش الدنيا فوق بعضها، ولسه هغسل الازاز برضو. وزي ما انتم شايفين المطبخ مش عايزة اقف لكم هنا كتير لان المنظر بشع جدا. وكمان هغير الطقم الميليمين بتاعي اللي هو ده، هستخدم اشيله خالص وهستخدم طقم غيره، لان مليت من شكله، حسيت كده ان انا زهقت منه. تمام. فاحاول على قد ما اقدر اي حاجة كنت بستخدمها على طول هتخلص منها وبدلها بحاجة تانية، بحيث الواحد ما يزهقش من المطبخ والوقفة فيه وكده. وهغسل الشفاط واظبط الدنيا معاكم. بس كده كفاية كلام. ويا رب تطلعوا من الفيديو ده بحاجة مفيدة، حتى لو على الاقل اكون شجعتكم. ويلا بينا نبتدي ونقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ابتديت كده اهم حاجة بالمطبخ، لان هو اكتر حاجة مكركبة عندي، وعشان اعمل اي حاجة في المطبخ لازم ابتدي بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. لميت الاطباق الميلامين اللي عندي في المطبقية، ولميت كل حاجة حطيتها مكانها من البداية كده، علشان خاطر لو في حاجة مثلا هغسلها الاقي مكان احطها فيه. وشلت المطبقية خالص من على الحوض، خليت مكان كده، وامسك بقى الاطباق، اي طبق فيه حاجة هفضيه في الكيسة بتاعت الزبالة، والم كل ورق
عيش، اي حاجة بواقي اكل، كله هلم احطه في الاكياس على طول علشان اخلي مكان كده واكون روقت. الجردل اللي انتوا شايفينه ده، الجردل ده انا حطاه كده بحط فيه كيسة سودا او كيسة زبالة عامة، معروف ان كيسة الزبالة بتبقى سودا، وبحط فيها بواقي اكل اي حاجة عندي في المطبخ وكده، وما ببيتهاش في الشقة، لان الرسول عليه الصلاة والسلام قايل ان المكان اللي فيه الزبالة الشياطين بتبات فيه، فانتي وتبيتي زبالة في شقتك اول باول كده تخلصي منها. وبعدين غسلت الازايز اول حاجة، لان الصراحة علشان يعني متوسخش بعد كده، قلت اغسلها وبعدين اشيلها اركنها في جنب. الجوانت اللي انتوا شايفينه ده بيسهل عليا كتير جدا، بغسل مواعين بحس ان انا اصلا ما غسلتش حاجه. فان شاء الله انتظروا فيديو غسيل التلاجة، هقول لكم انا جايباه منين، وهقول لكم حاجات التلاجة جايه منين، وهظبط لكم الدنيا باذن الله. ومش ناسيه برضو فيديو الخمار ولفة الخمار وكل حاجة تخص الخمار، ما تقلقوش كل حاجة مجهزها لكم، بس كل حاجة هتنزل في وقتها. بعدين ابتديت بالكوبايات وبعدين الشفاشق وكده. بس الرخامة عندي لقيتها خالية جدا، وحسيت اول ما لميت كل الزبالة اللي كانت على الحوض حسيت ان المكان اتروق اصلا. بصوا الازازة اللي انت شايفينها بتاعت البريل ديت، انا كان فيها شوية بريل صغيرين، حطيت عليهم عصير ليمونة وعليهم شوية خل وخلطتهم مع بعض مع شوية مية، وبستخدمها بقى. ولا ريحة زفارة في الاطباق ولا اي حاجة، وبتلاقي الاطباق بتلمع. الشنطة دي هغسلها برضو، ماما كانت مدياني فيها حاجات كده جنب الشنطة التانية، هي شنطة صغنونة كده، فقلت اما اغسلها لها بقى عشان اوديها لها نضيفة. بس كده بغسل كل حاجة موجودة عندي، والحيطان والرخامة والحوض، وبلمع الدنيا كلها علشان كل حاجة عندي يبقى ريحتها حلوة وتبقى بتبرق، والحنفية وكله. الخلطة الصراحة بتاعت البريل دي خلطة جبارة جدا، بس اوعي تحط عليها كربوناتو، لان انا بشوف ناس كده بتحط كربوناتو والكلام ده، الحاجات دي بتبوظ الايد ومش حلو. واوعي تضيفي كمان كربوناتو في الاكل، لان الكربوناتو بينزل على الكبدة على طول بيهريه، اكبر غلط في الاكل هو الكربوناتو، فاوعي تضيفيه على حاجة. خلعت الجوانتي لاني ما بعرفش اشطف وانا لابساه، مهما اشطف بحس ان الكوبايات او الاطباق ريحتهم بريل. بعد كده شلت الزير وغسلته. بصوا بقى، مهما تحاولوا تقنعوني ان مية الزير وحشة عمري ما هقتنع ابدا، لان بجد ميته نقية جدا وطعمها تحفة، طعمها حلو قوي. الهدف بقى من الكولمن اللي تحت الزير، هو مفيش هدف ولا حاجة، بس انا بقول الكولمن فيه حنفية، وغير كده طبقة البلاستيك اللي في الكولمن امنة جدا على ان انتي لو المية غابت فيها تشربي، معمولة ان هي على كده، معمولة ان هي تبقى صحية للمية، ولو المية غابت فيها يومين 3 تبقى صحية ما تضركيش. لكن بشوف ناس بيعملوا على مثلا على برميل، على مش عارف ايه كده، فانا ما بستطعمش المية الصراحة. لكن على الكولمن بتبقى حاجة تانية خالص، وبيبقى فيه حنفية بيبقى جاهز على طول. ده الطقم التاني اللي انا طلعته هستخدمه في الاكل. طلعت الطبق اللي هو المستطيل الطويل ده، وطلعت هنا 3 4 فناجين كده للشوربة، وطبسيتين كمان، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الغطيان رصيتهم هنا، والطبقين دمت كمان بس اللي طلعتهم، والطبق بتاع الفاكهة ده طبق صغنن كده وجميل عاجبني قوي اهوت، شكله شيك قوي يعني وصغنن. والكوبايات حطيتهم هنا يتصفوا، وبعدين هشيلهم واحطهم في الضرفة بتاعتهم بس. وده الطقم الاستانلس، وده الطقم التاني اهو. دلوقتي بقى الفرن شيلته من مكانه عشان بغسله زي ما انتم شايفين كده اهوت. هغسله وهغسل المكان هنا بالحيطة. بعد ما سبت الحلل الاستانلس بتاعتي تتصفى جدا من المية، جبت الفوطة ديت ومسكتها، نشفتها من قلبها ومن بره علشان المية ما تعلمش عليها كده وتخلي شكلها مش حلو. دي خطوة مهمة برضو اعمليها لو انت عايزة تحافظي على حاجاتك، لو عايزة الحاجة تعيش عندك العمر كله.
بعد كده جبت الطقم الزنج برضو، ونشفته، والكسرولة اللي هي بتاعت اللبن الستانلس دي نفس النظام. الكسرولة دي كنت مطلعاها من ايام فرحي، غليت فيها مرة واحدة ورجعت تاني عينتها، قلت لا انا هستخدم البراد اللي هو السيراميك احسن. بس الصراحة هي جميلة والله، وما بتنقرش ولا اي حاجة خالص. هنشف بقى الغطيان كمان وهرصهم مكانهم. حطيت هنا الطقم الستانلس الحلل، وبعدين الطقم الزنج طبعا انا فضيت في حلتين من دول اكل وحطيتهم في التلاجة. وتحت هنا البلاستيكات والحلتين الكبار دمت اللي انا قلتلكم عليهم، هعينهم مثلا للمناسبات، لو احتجتهم احتجتهم، ما احتجتهمش ما احتجتهمش. اذا مثلا هسلق ورق كرنب في حاجة، هعمل هسلق مخلل، هعمل اي حاجة عامة هعملها في الحلة دي. وحطيت هنا الطاسات، تمام، وورا هناك كده غطيان الاستانلس. بس انا كده ظبطت كل حاجة، هقفله بقى ونكمل. جينا هنا الأهم حاجة وهي الأدوية. الأدوية عامة لازم كل فترة والتانية تمسكي كده علب الأدوية، تشوفي أنهي اللي منتهي الصلاحية ترميه، وأنهي اللي لسه مثلا هيستخدم لوقت قد ايه، والكلام ده كله. وبمسك علبة صغيرة كده بحط فيها العلاج بتاعي أنا وبنتي اللي هو اليومي، زي مثلا هي ليها علاج الظهر والصبح والظهر والمغرب، وأنا كمان كذلك. فبقوم جاية حاطة ده وده في علبة صغننة كده، الصبح اجيب العلبة ناخد انا وهي منها الظهر وهكذا والمغرب، تمام، علشان حتى لا انسى علاجها ولا انسى علاجي. بعد كده اي حاجة ملهاش لازمة برميها في الزبالة، وبجيب علبة تانية الم فيها كل الادوية اللي لسه هتستخدم بعدين، واحطها في علبة زي مثلا ستال، زي بروفين، الحاجات اللي هي بتاعة انخفاض الحرارة والكحة والكلام ده، وبحطها في التلاجة عندي، اللي بحتاجه بطلعه منها. الواحد بقى كان هبط كده شوية من الشغل، فقلت اما اعمل اي حاجة ناكلها تسلينا. قلت اما اعمل طبق سلطة فواكه بسيط جدا بدون اي اضافات. هعمل موز وفراولة وتفاح، لو انت حابة بقى تحليهم بعسل النحل او كده حليهم، بس انا الصراحة ما بحبش عسل النحل. بقطع التفاح مكعبات، وبقطع الفراولة كذلك، والموز برضو نفس النظام، بس مفيش اي افتكاسة يعني ولا كده. لكن ان شاء الله لو عايزين بقى سلطة الفواكه التانية اللي هي بتبقى في العصير وكده، هعملها لكم بطريقة تحفة مش هتبطلي تعمليها. بس كده الطبق جاهز معانا، اروح اكل بقى انا وروفا ونرجع لكم. شايفين البوتاجاز بتاعي زبالة، تمام، وكمان الشفاط متراكم عليه دهون. الشفاط عامة كل ما بيترسب عليه دهون زي ما انتوا شايفينها كده بخلعه وبغسله وارجع احطه تاني، ما بياخدش مني وقت ولا بيدهن ولا بيغلبني في الغسيل. دي احسن حاجة. حتى البوتاجاز اغسلي كل حاجة عندك اول باول، تعيش معاكي جديدة طول العمر وما تتعبكيش في التنظيف. هغسله بقى وارجع لكم. شايفين كده شكل الرخامة بتاعتي، شلت كل اللي عليها وسبتها بس بالمبخرة دي، كده شكلها شيك جدا، مش هحط عليها اي حاجة تاني. وهنا ده العجان مغطياه كده عشان الترابة. والفرن هنا اتغسل واتظبط، وحطيت جنبه برطمان المخلل ده، ما هوش باين، ممكن احطه تحت الحوض هنا، بس بقول هنا احسن لاني كل شوية بطلع منه كده. معلقة هنا على رز، ودي الفوطة اللي بنشف بيها الاطباق بس، والفوطة دي هغسلها معاكم دلوقتي. شايفين الدنيا اترتبت خالص ازاي. دي علبة العلاج بتاعت راف، ودي الشرشوبة والتربو اهوت. باقي بقى الارضية هشيل كده السجادة نفضت خالص، وهرتب بقى. طلعت الزر من هنا، همسح الارضية كلها بالشرشوبة بعد ما اكنسها واطلع السجادة دي منها. هشيل بقى السجادة نفاضه والدواسة والحاجات اللي هي في المطبخ دي كلها، وبعدين هكنس المطبخ. مش عارفة والله العظيم، في كلب كده جنبنا في الشارع كل ما اجي امنتج الفيديو يقف تحت الشباك ويقعد يهوه، مش عارفة هو مستقصدني ولا ايه. ولو قاعدة فاضية ما بيجيش يهوه، اما اشوف اخرت ايه. خلاص يا عم الحاج مشي، الفيديو قرب يخلص اهو. بس كنست الارضيه، وبعدين همسحها بالشرشوبه بقى، حاطه شويه ديتول وبمسح بيها وخلاص على كده.
بس استنيت بقى لما الارضيه نشفت، وزي ما انتم شايفين كده شكل المطبخ، البوتاجاز بيلمع، وغسلت الشفاط بتاعي بيبرق، والدنيا كلها زي العسل. لكن التلاجة انا ما نهضتش اغسلها لان بجد خلاص طالع روحي، ما قدرتش ان انا اعمل اي حاجه اكتر من كده. التلاجة ان شاء الله هغسلها معاكم في فيديو تاني، وهظبطها معاكم باذن الله. لو وصلتوا لحد هنا حطوا لايك، وما تنسوش تشتركوا في القناه، واسيبكم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.